انا من البهاليل. من البهاليل. بهلوليه وفي البهاليل، وعندنا هي سميتو هي صفرو، هو العمالة ديالنا. نعم، مرحبا بك لاله فاطمه. شكرا. بغيت نرجع معاك، امتى بديتي كتقراي ومشيتي فكرتي تحاربي الاميه؟ بحيث ظهرت الامية وجات لها عندنا البهاليل. انا الاولى اللي مشيت وانا اللي شجعت الناس. كاينه شي جمعية عندكم في البهاليل؟ حنا ما عندناش جمعية ديال العيالات. لا، ما عندناش جمعيه. وشكون اللي داك تقراي؟ حنا المخزن جا كيبرح، طلق البراح باللي راه كاين، راه تقيدوا، هودوا تقيدوا في المدرسه، تقيدنا في المدرسه، عملوا لنا واحد اش من عام لا فاطمه؟ الله يعطيك السر. والله نقول لك 13 عام ولا اذا قالوا لك بلاتي 13 عام دابا. يمكن شي 13 عام ولا. طلقوا البراح اللي بغى يقرا. البراح اللي مشى يقرا، جاو تقيدوا في المدرسه، تقيدنا في المدرسه، عملوا لنا واحد القسم في سميتو. مشيتي بوحدك انت من البلاصه، من الحومه اللي انت فيها، ولا مشيتو بزاف؟ مشيت انا بوحدي لا مشيت مع عندي واحد البنت مربياها وواحد الجاره، مشينا بثلاثة. تقيدنا وبدينا كنقولوها للناس وشجعناهم. واخا من تقيدتوا ولا فاطمه؟ ما قلتيش وانا دابا كبرت واش داني عندها نقرا واش بغيت هذا الشيء؟ انا دابا ما كنقولش كبرت. ياك؟ انا اللي كنقول كبرت، ثم انت ما قلتيهاش في الحقيقة. لا شتي هذاك باش تكبر ولا تكون كبيرة هذاك فضل من عند الله. ايه الله يكبرنا على طاعة الله ورسول الله. لا ومزيان تجوز الفصول، تجوز ايام الربيع، تجوز الصيف، تجوز الخريف، هذا مزيان. ولكن القراية ديما لا فاطمه حنايا عندنا في راسنا مع الصغار، كيقراو الصغار تكبر معنا القراية. اسمع، من مشى على شي درب وصاب. ياك؟ ما كاينش العجز، ما كاينش تعجز، تخدم وتعمل حتى يقبض الله الروح مستورة. ما حدك عايش وانت كتقرا، ما حدك عايش وانت عندك امنية وعندك تقدم وعندك الا تكسب غير الدجاج، الا تكسب غير شي حاجة، كل واحد ما تبقاش جالس. ما تبقاش جالس. مشيتي تقيدتي انت وصاحبتك جارتك؟ وعلمت الناس. وبداو الناس كيمشيو، مشينا بواحد الربعه عملوا لنا واحد القسم بدينا كنقراو فيه. الادوات كانوا تيعطوكم فابور ديك الساعة؟ ما كيعطيونا لا فابور ولا والو، قرا ولا ما تقراش. تشري انت اللي شريتي الدفتر، شريتي شري كل شيء وجيب كل شيء، وما كاين حتى في دار الشباب. انا كتعملوا لنا في دار الشباب. كان كيقرينا واحد السيد وقرانا عاود شوية المدير دار الشباب. ايوا وهذا هو صافي. ايه وشحال قريتي من عام؟ بين ديك القراية كلها ما توفى شي عام، لان ما نجحتش عندنا. ما نجحتش التجربة. ما نجحتش عندنا. شي من المخزن ما داهاش فينا. وشي من الناس ما تشجعوش. تشجعوش. شنو ما رضاوش العيالات يمشيو عاد يقراو ولا كيفاش؟ عندنا حنا واحد الصنعة ديال العقاد معروفة في صفرو. العقاد عاطينها مقتله، ما تمشيش عند بالها، ما تمشيش تضيع هي الوقت اللي غادي هي تخدم فيه العقاد. لحقاش العقاد كتدخل بهم الفلوس. وراه مدور. دابا القراية تقول هي ما عندها ما تدخل بها. دابا القراية هي الاساس، شتي ماشي كتضيع الغالي بالرخيص. هذا هو. ولكن شكون اللي غيشرح لهم هذه الفكرة؟ العيالات مثلا اللي معكم في البهاليل. هادشي كله من الوعي اللي ما كاينش. ما كاينش الوعي. ما كاينش الوعي. وانت في هذا العام كله اللي قريتي فيه قدرتي؟ بقيت انا كنقرا ونحارب مع نفسي. كذا كذا. انت ما مشيتيش عند شي جمعية ولا؟ لا انا ما مشيتش، حنا ما عندنا لا جمعية ولا والو، ما عندنا لا جمعية لا عندنا والو، ما عندكش فين تمشي. بديتي كتقراي بوحدك في دارك؟ كنقرا بوحدي في داري، كنقرا القران، كنقرا. دابا انا كنت عندي بحال دابا التليفون، كانت ولادي بحيث بقيت مات لي الراجل، كان الراجل مكلف كلشي. ملي مات لي الراجل وخلى لي الدراري مشاو دي مشى للجامعة ودي كيقرا في فرنسا. دابا كانوا كيعملوا لي دابا باش الحرفية كيعملوا لي دابا بحال الجامعة، كيقيدوا لي نمره التليفون باش نعقلها. الكتاب ديال القراية، الكوميرا والحليب، باش نعرف هذاك راه هو ديال باش اذا جيت نطلب النوامر كنعرفهم. كنت كنعملوا التليفون، كان عندنا داك زر ديال التليفون تدور هذاك راه فيه. عاود النوامر كنتي كتعرفيهم؟ النوامر كنت الحروف لا، حيت راجلي كان كيخدم في البريد وعندنا داك التليفون وهكذا هاج جوج هذاك كنت كنحفظهم، وكنت كنضرب التليفون، عندنا التليفون في الدار. يعني قمنا بالتليفون. والحروف كيفاش درتي تتقاتلتي معاهم وانت كتجمعي الكلمة وانت كديري جملة؟ كان نجمع، واذا جا عند شي حد كنلصق فيه بحال شي دريه، شوف كان هذا ويا هذاك، شوف هذا كان هو هذاك. دابا اللي جي عندك حصل، déjà عندي حصل. حتى دابا déjà حصل. الا كان قاري اللي دخل عندك خصك تعلمي منه شي حاجة. دخل كان هذا بحال دابا عندنا كان الحاج حمد معنينو في الرباط، عاملين له باش نطلبوا الا خصنا شي حاجة الله يرحمه كيعملوا ليه القب. والجلابه. كنعرف شي commissaire كيعملوا لي داك الطربوش ديال ال commissaire زعما باش تعرف. اذا كل واحد تديري ليه شي حاجة باش تفكري. الاولاد كيعملوا لي دابا داك الشيء شي حاجة. الا كنت ماشي بحال دابا خاصني جات شي برية كنخرج نعطيها لولاد الجيران، يعني حتى اذا كان فيها الاسرار ما بقى سر. الا كنت شي ورقة ديال الاصل، كاغيط ديال الاصل بغيت نحتاجو، كنعيط لشي حد اللي يشوف لي ديك الوراق. كتجبد ديك الربيعه، واخا كيكون عارف كيبقى كيقلب على داك الشيء اللي عندك باش يعرف شنو عندك واحد اخر، باش عادي يوريه لك. دابا ما بقيتي كتحاشي حتى لواحد. لا الربيعه ديالك تتقرايها لراسك، براواتك لراسك، تقيدي نوامرك، بقى عندك حتى شي مشكل. دابا كنجمع دوك بحال دابا ديال الاصل وكنكتب عليهم شنو، كل حاجة كنكتب عليها. دابا كنشري دوك الغشاوي ديال البراوات وكنعمر كل حاجة بلاصتها، وعندي الكراوي وعندي هذا، متبعة البرنامج ديالي بوحدي. كتقراي القران ديالك بخير، ما عندك حتى مشكل. القران باقا كنعكعك في شي حوايج وشي حوايج بحال دابا ايات الكرسي اللي كنقراوها من الجمعة للجمعة، ديك كنمشي فيها مزيان، السورات الصغارين. الاخرين كنعكعك فيهم، ولكن هذوك اللي كنعكعك هما اللي كتدخلوا لك في قلبك، اللي كتبقاي تهجي فيهم وتعاوديهم. تهجي كتعرفها، كنعرف التفسير ديالها قبل ما نعرف الصورة. ولكن القصة ديال الشعر، وانت تبارك الله دابا قدامي ثلاثة ديال الدواوين شعرية، اذا قدرتي تكتبي الشعر. كيفاش تا خرجتي من امراة اللي ما كتعرفش هادي من هادي تا ولات كتكتب الشعر؟ وكانوا قاريين الشعر. لا ولكن انت كتبتي الشعر الجاهلية هو اللي كنحسن دابا، ما دابا غير مرقع. ولكن انت كتبتي يا لاله فاطمة، ماشي قلتي ما بقيتيش محافظة فقط على الشفوي، ما كتقوليش غير الشعر، قلتيه وكتبتيه وطبعتيه وخرجتيه للسوق كيتباع. عباد الله، من محاربة الامية لشاعره مغربية، يعني هذا تحدي كبير. تحدي كبير، تحدي كبير. ماشي على شي درب وصال، خصك غير تكون عندك العزيمة. شتي العزيمة وتكل على دي خلقك وتكون ماشية في طريق الله وما تخيبش. اذا كانوا عندك انت كاع الظروف باش تكوني شاعره، الوحدانية كاينه، الخيال كاين، خصك تكوني شاعره. سمعني شي طريف عافاك. عاشقة القمر. يا قمر، يا قمر بعاتك الكريم إلى قلبي البهيم، يا قمر نورت شموعي ومسحت دموعي، يا قمر أنت مع النجوم وأنا في الأرض محروم، نجيتك ليلا ولم تبالي ونجيتك نهارا، نجيتك ليلا فتدللت لي ونجيتك نهارا فلم تبالي، يا قمر نورت شموعي ومسحت دموعي، يا قمر أنت مع النجوم وأنا في الأرض محروم. شكرا لك بزاف لاله فاطمة الشابي، بارك الله فيك. أستاذة الغريسي، قبل هضرنا على المرأة اللي في المناطق البعيدة والنائية، كان نموذج منطقة البهاليل مثلا هذه 13 عام ما كانش، كان البراح وما كانش الشروط، يعني لولا الرغبة والعزيمة الأكيدة ديال هذه المرأة ما كانش عمرها تقرا. واش المجتمع المدني في المغرب كيراعي البعد المسافة والبعد التنموي والعيالات اللي في هذه القرى النائية؟ ما كنهضرش فقط على الجمعية ديالكم ولكن كتصور عام، واش كاين ادماج ديال المراة البعيدة القرويه في المخطط ديال برنامج محو الامية؟ أنا كنعتقد بأن هناك عدد من الجمعيات اللي خرجوا عن نطاق المدار الحضري ومشاو للمدارات القروية في أبعد مكان واهتموا بالمرأة القروية. وحنا إن شاء الله مقبلين في السنوات المقبلة أو بالخصوص السنة المقبلة على قافلة نسميوها قافلة المرأة القروية والألفية الثالثة. نعم. وغادي نمشيو لأنأى وأبعد منطقة، وغادي نزوروا النساء في ذاك المناطق وغادي نعملوا معهم ما يمكن أن نمد لهم من أيادي مساعدة إن شاء الله. شكرا لك أستاذة خديجة الحسناوي الغريسي، شكرا لفاطمة العشابي.